الجزائر حررها الجميع وأخطأ في حقها الجميع ويبنيها الجميع. سمعت اخي، اسمعني نقول لك حاجة، اسمعني مليح نقول لك حاجة. تعرف واحد اسمه احمد كرومي؟ ها، هذا احمد كرومي خدم في 2009. ها، اسمعني مليح، خدمنا عليه، انا خدمت عليه، انا خدمت عليه شهر. داروا لي طابله تاع فاكهة في بلاطو، البيرو تاعو في بلاطو هو. سمعت، قالوا لي لازم تصور كاع الناس اللي يجوا عنده البيرو. سمعتني؟ وهذاك ال jeune اللي حصلوا فيه قال لك من بعد ردوا خمجوا له كاع السمعة تاعو، هذاك احمد كرومي. هذاك ال jeune يخدم معاهم déjà، يخدم معاهم indicateur. فهمني واش راني نقول؟ هذاك ال jeune اللي قال لك par exemple هو اللي قتلو je sais pas quoi، هذاك يخدم معاهم. انا كنت نشوفه مع ال capitaine مالك في البيرو تاع مالك، في البيرو تاع السيامي. سمعتني؟ وانا اللي غاضتني خويا كي خلوني خرجت، من بعد داروا لي fiche d'attention كاع في les aéroports وانا ما داير والو. حد اثنين معا من أجل مصالح وطنية. حد اثنين شيء.